الدجاج التندوري المشوي بالفرن مع خبز الشباتي ولا أطيب من هيك. وصفة كتير مزبوطة بمقاديرها، أنا متعلميتها من شيف هندي. رح تحصل على طعمة الدجاج التندوري. بحب أقدم معاها دايما خبز شباتي، وفيكن تقدموا على جنبها خبز البوري كمان كتير طيب. طريقة تحضيرها ومكوناتها سهلة، وبتحصلوا على الطعم الأصلي للدجاج التندوري. فيكن تشووها على الفحم، فيكن تشووها بالفرن. وعلى جنب عملت هيدا الرز الهندي كتير طيب مع الحبوب المستردة والكمون بالبصل والثوم والزنجبيل، وزيناه برشة كزبرة خضراء وبصل كريسبي. وفيكن هيك تعملوا أي صلصات جانبية وتقدموها مع شوية سلطة، ولا أطيب منها وصفة. تقدروا تعملوها كمان بقطع دجاج صغيرة مسحبة من العظم، فيكن تعملوها بنفس التتبيل. التتبيلة للدجاجة راح نستخدم 3 معالق طعام لبنة. راح نستخدم هيدي أي نوع لبنة متوفرة عندكم لدجاجة واحدة. ملح نص معلقة طعام. راح نستخدم كمان عليهم بهارات التندوري من مجموعة بهاراتي، نص معلقة طعام للدجاجة. أنا عاملة أكتر من الدجاجة. نص معلقة طعام من الجرام مسالة من مجموعة بهاراتي كمان. وراح نستخدم الحلبة الباكستانية لأنه ريحتها خفيفة كتير المجففة، ربع أو معلقة صغيرة. معلقة صغيرة للدجاجة، هيدا النوع ممتاز ما له ريحة قوية. معلقة طعام من الخل. زيت الخردل معلقة طعام ونص لمعلقتين طعام لكل دجاجة. زيت الخردل زيت نباتي، شي 3 معالق طعام لكل دجاجة، 4 معالق ما بيأثر. عصير حبتين ليمون، هيدي البودرة الحمراء الهندية. توم معلقة طعام، زنجبيل معلقة طعام. وهيدي الصبغة اللي أنا استخدمتها شطة مجروشة اختياري، فيكن تلغوها عشان ما تكون سبايسي. بخلطهم مع الزيت مع اللبنة مع التوم مع الزنجبيل والبهارات، وهيدا اللون المطلوب للتندوري. هيك بدها تكون. هلا الدجاجة فيكن تشيلوا الجلد منها وفيكن تخلوها عزاؤكم، بس لازم تعملوا فيها هيدي الخطوط بالجانح وبالفخذ وبالصدر، لازم نعمل فيها عشان تفوت فيها التتبيلة. تبلوها قبل ليلة أطيب. شايفين كيف؟ وإذا كانت تتبيلتكم، إذا كان الدجاج طازة بتقدروا تتبلوها فيه وتحطوهم بأكياس تسحبوا منها الهواء وتخلوها بالفريزر. ساعة اللي بدك بتشيليها وعلى الشوي بالفرن. جهزتهم وتبلتهم وخليتهم بالثلاجة. بعدين بتحطوهن على ورق زبدة ومدخلهم على الفرن. أول نص ساعة أنا ما بغطيهن، أو أول تقريبا تلت ساعة ليتحمروا عنا بهيدي الطريقة. بس تحمروا طلعتهم، وببدأ هلا غطيهم بورقة الألمنيوم وبدخلهم على الفرن يكملوا استوا. فيكن تحطوا تحتهم شوية مي عشان يضل فيهم طراوة كمان ما بيأثر. قطيتهم وسكبت شوي مي ودخلتهم على الفرن لحتى استووا. بهيدا الوقت عم حضر الرز. زيت نباتي، عود قرفة، معلقة صغيرة كمون حب، معلقة صغيرة مستردة حب، وكم حبة هيل. شوحت البهارات دقيقتين 3، ضفت عليهم بصلتين مفرومين مربعات صغيرة، وراح اضيف عليهم توم معلقة طعام، زنجبيل معلقة طعام، وبنقلبهم كلهم سوا. عندي الرز أنا رز بسمتي غسلته وصفيته. راح ضيفهم على البصل مع البهارات مع الثوم مع الزنجبيل، وراح حطيت عليهم الملح ونص معلقة صغيرة هيل مطحون كتير طيب. مع هيدا حطيت عليهم أنا مرقة دجاج دوبت مكعبات وضفتهم، أو مرقة دجاج عادية إذا عندكم كمان بيكون أطيب الرز. حطيت مي مغلية ارتفاع شي ربع أصبع عن وش الرز، بس تشرب الرز المي خففت النار وغطيته. خليتهم شي قبل ما اطفي تحتهم حطيت هيدي البودرة الحمراء مع بودرة الزعفران لنلون الرز فيهم، وحطيت قطع زبدة، وبخليهم على النار 5 دقايق نار هادية مغطيين. وبعدين بنطفي تحتهم وبيكونوا جاهزين للسكب. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن الرز كل حبة بحبتها. شيلوا هدول الرزيات الملونين على جنب عشان نوزعهم على وش الرز. حطوا الرز اللي بيكون تحت. تبارك الرحمن ريحة هيدا الرز مش طبيعية، ما فيه بهارات مطحونة أبدا. وزعت الرز الملون فوق الرز الأبيض، وحطيت رشة كزبرة خضراء، رشة بصل مقلي، فيكم تحطوا كاجو، فيكم تحطوا لوز على ذوقكم. وقدمتهم مع الدجاج التندوري يلي أنا حمرته بالفرن. ما شاء الله حبيت الرز كل حبة بحبتها مع الكمون ومع المستردة ولا أطيب. وهيدا الدجاج التندوري بعد ما تحمر بالفرن شايفين ما شاء الله لونه كيف اخذ هالتحميرة الحلوة ومستوي ودايبين دوب. شايفين لونه؟ هيدا اللون المطلوب للتندوري. انا بس استووا شوي حمرتهم تحت الشواية وقدمناهم. حطيتهم بصينية التقديم، زينتهم برشة كزبرة خضراء، فيكم تحطوا على جنبهم شرايح ليمون، وقدمت معهم خبز الشباتي. وعلينا وعليكم بالعافية. جربوها وصفة على الأصول بالنسبة للرز وبالنسبة للدجاج التندوري.